نعيما حبيب. الله ينعم عليك يا رب ويعطيك الف عافية. شو تأمرني معلم؟ بما انك زبون جديد رح اخذ منك 100 ليرة بس مشان نكسبك زبون المحل. تكرم عيونك، وهي احلى 200 لاحلى حلاق بسوريا كلها. اوهو على هالنسوه. خير شوفي؟ نسيت المصاري بالبيت. ايوه قلت لي نسيت المصاري بالبيت. انو بيت؟ مو انت قلت لي نسيت المصاري بالبيت؟ لك انو بيت لك عمي، انا شاب درويش على باب الله، بنام بالشغل ما عندي بيت. عم تعمل فيها درويش كمان مشان اقول لك مسامح؟ ايه هلا بورجيك. بتعرف يا معلم اذا بقول لك ما رح تصدقني. هات لنشوف. مو بس انا بنام بالشغل، حتى اولادي بيناموا معي بالشغل. حسبي الله ونعم الوكيل، ليش امهم وينها؟ امهم المسكينة توفت الله يرحمها. قطعت لي قلبي عليك، شلون توفت المرحومة؟ هي يا سيدي قبل الجازه على ايام الخطبة كنت رايح لعندهم واخذت لها معي هديه هالقد قده، فمن الفرحة انجلطت وماتت. الله يرحمها يا رب. زعلتنا على الاولاد عم يناموا معك بالشغل. انا اولاد؟ لك اولادك يلي عم يناموا معك بالشغل. لك انا ما بشتغل لك عمي، الي من الصبح بدور على شغل. طيب اولادك وينهم؟ لك انا ماني متجوز، مو قلت لك المسكينة توفت على ايام الخطبة؟ ها ايه صح قلت لي. ايه والله هي كل القصة. قلت لي عم دور على شغل صح؟ ايه والله، بس ما بدي اشتغل على طول، بدي اشتغل يوم واحد بس. طيب ليش بدك تشتغل بس يوم واحد؟ هيا يا سيدي مشان اخذ يوميتي واجي احلق فيها عندك، بس انا نسيت اروح اشتغل قبل ما اجي لعندك. ايوه طيب خلص انا رح اشتغلك عندي يوم كامل بحق الحلاقة، اتفقنا؟ هلا للصراحه انا ماني متعود اشتغل حلاق لانه بتحسس من الشعر، بس خلص رح اجبر بخاطرك واشتغل عندك لانه حبيتك. شو اسمك انت؟ اسمي فشكه لك عمي. فشكه؟ فشكه بعينك، لا بتقول فشكه؟ لك مو انت عم تقول لي اسمك فشكه؟ لك لا لك عمي، انا اسمي فيشه. فيشه؟ فيشه؟ شبه فيشه خربانة كني؟ لك مو انت عم تقول لي اسمك فيشه؟ لك فيشه اللي تكهربك ان شاء الله، انا اسمي زلمة. زلمة؟ زلمة وكسير راسك. اقول لك شغله، خذ هي 100 اجرتك والله معك. لا هي كبيرة بحقي، انا ما تعودت اخذ مصاري من حدا. خلص سامحتك، مو انت بدك مني 100 اجرة حلاقه؟ خالصين، بس ثاني مرة ما بدي اشوف وجهي هون. سلام. يا ربي دخيلك، ناقصني مجانين انا. لك تحت الريشة لك فيشه.